الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة توبسات. أتمنى أن تكونوا بخير وبصحة جيدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. خاوتي، اليوم راه عندنا promotion، تخفيضات في الأسعار. عندنا هاد ال promotion صالحة لمدة 24 ساعة من غدوة إن شاء الله. صحيح خاوتي، اللي حاب يشحن يشحن اليوم، اللي حاب يبدا معنا يبدا معنا اليوم قبل 4 نتاع عشية، قبل 4 نتاع عشية. اللي حاب يفيرسي دراهمه أو حاب يشحن يشحن اليوم، لأنه راح نوجد لكم bannière بأسعار تنافسية في أسعار الأكواد. أخوتي مرحبا بكم. راه عندنا كلش، راح ترجع اللي عنده أي استفسار أو أي حاجة راح تلقى رابط صفحتنا عبر الفيسبوك في الوصف أسفل الفيديو أو في أول تعليق. خاوتي مرحبا بكم، أي استفسار مرحبا بكم. واللي نتأخروا عليه في الرد خاوتي سامحونا، راه عندنا خدمة بصح، ولكن نجاوبكم كاع إن شاء الله. مرحبا بكم خاوتي، ما تنساوش تبارطاجونا هذا الفيديو وديروا لنا إعجاب لمن أعجبه الفيديو. خاوتي جزاكم الله كل خير ومرحبا بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.